عليكم السلام أحبتي، أهلا بكم وسهلا في هذه الحلقة 157 من برنامجنا لحظات قرآنية. ولا زلنا نناقش موقف السعودية من تنقية الأحاديث أو السعودية على طريق إنكار السنة، ونحن في الحلقة الثانية من هذا العنوان. نتحدث مبدئيا عن إشكالية تنقية الحديث عموما. طبعا في القرآن الكريم من يؤمن بحديث واحد خارج القرآن الكريم يكون كافرا بالله سبحانه وتعالى وبكتابه. يعني فبأي حديث بعده يؤمنون، إذن أي حديث آخر ولو حديث واحد تكون كافرا. ده في حكم ربنا، يعني ده لست أنا الذي قال هذا الكلام. فأبي حديثا بعد يؤمنون، ده كلام رب العزة جل وعلا، وتكرر مرتين في سورة المرسلات وفي سورة الأعراف، وجاء تأكيده في سورة الجاثية: فبأي حديث تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون ويل لكل أفاك أثيم. المهم، منشور لنا في موقعنا أهل القرآن مقال بعنوان السم الهاري في تنقية البخاري، وفندت فيه يعني الدعوة إلى تنقية أو إصلاح الدين السني من الداخل، لأنه كله باطل على باطل، وهو طاغوت مثل الطاغوت الصوفي والطاغوت الشيعي والكاثوليكي والبوذي والأرثوذكسي، كلها أديان أرضية يعني تقوم على الهوى. وهنا نتذكر قول الله سبحانه وتعالى: أم لكم كتاب فيه تدرسون إن لكم فيه لما تخيرون. يعني المعنى إن الأديان الأرضية قائمة على أساس الهوى، وكل واحد هواه في حاجة بيعمل كتاب في هذا الهوى ويعتبر ذلك وحيا ويعتبروه أتباعه وحيا، فبيختار كل واحد بيختار بهواه ما يريد. يعني إذا رحنا مثلا إلى الجماعة الكاثوليك، يعني دينهم المسيحي قائم على العنف، والدولة الرومية أو الرومانية اضطرت المسيحيين المصريين وقبلهم المصريين قبل أن يكونوا مسيحيين، بينما الأرثوذكسية المصرية المسيحية هي دين يقوم على الصبر والاستشهاد في أن تموت وأنت مستسلم. أديان المسلمين الأرضية حاجة مسخرة. الدين السني دين الشدة والعنف والسيطرة والهيمنة والإكراه في الدين والإرهاب والقتل والاستبداد. الدين الشيعي دين فارسي ويميل إلى الحزن ويضربوا بعض في تطبير إلى آخره. الدين الصوفي دين همبكة، خرافات شديدة جدا ورقص وجنس وشذوذ جنسي وكل ما تهواه الأنفس من النصف الأسفل. إذن هو هوى، وكل واحد يصنع كتابا يعبر عن هواه. لو رحنا مثلا للدين السني وده موضوعنا، ومثلا تصفحنا البخاري، فتلاقي البخاري صاحب هوى متعدد بيخالف نفسه في الصفحة الواحدة، وده احنا أثبتناه خاصة في كتاب يعني القرآن وكفى مصدرا للتشريع، وفي بحوث أخرى تالية زي بحث عن الإسناد إلى آخره. وهنا بقى بنتذكر ما قام به علماء الحديث نفسهم، لأن أول كتاب في الأحاديث كان موطأ مالك اللي هو كتبه تلاميذه في 20 نسخ مختلفة، ومنهم نسخة مثلا 1009 حديث، نسخة اسمه محمد بن حسن الشيباني، ويحيى النسخة بتاعته مش عارف فيها أكتر اختلافات، لكن أهم شيء إن موطأ مالك يعني الحديث بتاعته 1000 وشوية. جه بعد كده الشافعي وحط 3 4 5 6 آلاف حديث في كتابه الأم. دي بعد كده الأمور اتسعت خلاص، حتى جاء البخاري وجد يعني شائعا أكتر من 1,000,000 حديث، اختار منهم قال لك يعني 600,000، بعد كده اختار منهم معرفش كام إلى آخره. ماكينة صناعة الأحاديث تطورت في العصر العباسي الثاني، فابتدوا يقول لك لا، لابد ان احنا نضبط المسألة، فاختاروا حكاية ما يعرف بالجرح والتعديل، ولكن الجرح والتعديل قائم على أساس الهوى. فما يعدلونه من راوي يقولونه ثقة، ناس تانيين يقولون أنه كذاب أو ضعيف.
وألفت في ذلك كتب، يعني ميزان الاعتدال الذهبي جاب كل الحاجات دي، واختلاف في كل حاجة في كل راوي. حتى قال يعني لم يتفق علماء هذا الشأن على تضعيف ثقة أو توثيق ضعيف. بعد كده دخلوا في موضوع تاني اللي هو موضوع بقى ايه، ان هم يحاولوا يحطوا الاحاديث الموضوع، برضه نوع من انواع التنقية. فابن الجوزي عمل كتاب في الاحاديث الموضوعة في القرن السادس، ابن تيمية عمل كتاب الاحاديث القصاص في الاحاديث الموضوعة، ابن القيم الجوزية عمل كتاب المنار المنيف في الصحيح والضعيف في الاحاديث الموضوعة. لغايه لما جينا للسيوطي في المتوفى 911 في اواخر العصر المملوكي عمل كتاب برضه في الاحاديث الموضوعه. وبعدين حتى دلوقتي الألباني برضه عمل سلسلة بحديث الموضوع ده عمل ايه؟ ولا حاجة، لأنها وجهات نظر في نهاية الأمر، هم بيختلفوا مع بعض في كل حاجة، وكل واحد بيعتقد ما يهواه وما يقول عنه أنه صحيح. والموضوع كليته أن هذا الدين، دين السني، شأن الأديان الأرضية الأخرى كلها يجب أن تنفى من العقل، ده إذا أردنا نجاح في الدنيا والآخرة. أهلا بكم محبتي في برنامجنا لحظات قرآنية، وفي قناتنا أهد القرآن، وفي موقعنا أهد القرآن. ولا تنسوا المشاركة معنا في القناة، وأن تكتبوا أو تعملوا شير ولايك. وعليكم السلام.